عندنا 250 شركه ديال المعمل، كيشتغلوا فيها 86,000 ياك دو ميموار اون امبلوا. 162,000 ديال الناس اللي كيشتغلوا في هذا القطاع. 162,000. لي زومبلوا جداد من 2014. المهم، وهو اليوم حنا في 80 مليار ديال الدرهم. انا بغيتكم تعطوني خاطركم 2 دقائق، غادي نحلموا 2 دقائق ونعاود نزلوا للارض، غير نديروا واحد ان بتي غيف. اليوم تبين على انه التنافسيه ديال المغرب في العالم، حنا كنا في السيارات ما كاينينش، اليوم دخلنا كنصنعوا 700,000 سياره سنويا، كنصدروا منها 90%، الجل منها لاوروبا. مزيان، القيمه المضافه ديالها 60%، وكنتمناو اننا في هذه السنوات المقبله نوصلوا ل 80%. فوقيت الجائحه اشتغلنا مع بي اس ا، الله يجازيهم بخير، فتحوا لنا الدفاتر ديالهم وعطاونا الارقام. لان قبل ملي كتهضر معاهم تيقول لك لا التنافسيه ديالكم ما مزياناش، باش يدير معاك النيغوسياسيون، ولكن ما اون نافيغي افي، ما عارفينش فين غادي. قبلوا انهم يفتحوا الدفاتر، لقينا راسنا انه المغرب في العالم رقم 3 في التنافسيه في السيارات، رقم 3. الاول هو الهند ماشي الصين، كيصنعوا السيارات ب 92% ديال الطو دانتيغراسيون، كياخذوا التراب وكيصنعوا لنا السيارات، كيصاوبوا الجاج من عندهم، كيصاوبوا الحديد من عندهم، كيصاوبوا الالكترونيك، يلاه 8% اللي كيجيبوا من الخارج. مزيان. الصين رقم 2. الا خدتو سياره في اوروبا كتصنع نقولوا ب 100 اورو، في المغرب كتصنع ب 86 اورو، في الصين ب 70، وفي الهند ب 67. اذا بيننا وبين الهند لا، حنا 86 هما 67، تقريبا 19، قول 20. ولكن تركيا وليجيبت وداك الشيء كلهم مورانا. لوروب دو ليست اللي كانوا خالعيننا، كانوا قاتليننا لوروب دو ليست، ما بقاوش يبانوا في الرادار، ولكن هادو هما رقم 1 في العالم. قلنا غادي نحلوا نفتحوا واحد الملف كيفاش يمكن التنافسيه ديالنا يعني تزيد شويه للقدام. انا قلت نحاولوا نقربوا للصين، لان كلشي كتخلعوا الصين. هو في 70 وحنا في 86، قلنا هذاك 16 نقطه نقربوا لواحد 6 ولا 7 نقاط نحيدوها. بدينا كنشتغلوا، بعض الاسابيع بدا كيبان لي الصين قريبه بزاف. اجتمعنا مع بي اس ا، قلت لهم انا غيرت وجهه نظري، ما باقيش غادي نشوفوا الصين، بغينا نمشيو للهند. قال لكم كيفاش الهند راه هما نيميرو. خدنا واحد لابورتيير، نعطيكم هادشي بالتفاصيل، ديال لا 208 اللي مصاوبه في قنيطره، فيها الحديد والجاج والالكترونيك والبلاستيك، فيها كلشي. وصلنا للتنافسيه بالضبط ديال الهند، احسن تنافسيه ديال العالم، يعني 67. لابورتيير ديال لا 208 وصلت لابورتيير ديال لا 208 اللي خارجه. Alors, quand on compare le secteur automobile, on compare sortie d'usine, باب l'usine. دابا عندكم بزاف ديال المزايا ديال التصنيع في المغرب ديال السيارات. اولا يعني التكلفه بحال ديال الهند، سورتي دوزين. ثانيا كيعترفوا كلهم انه الجوده ديال المغرب احسن من الجوده ديال الهند. هذا سي ان اليمون امبورطون. يقول لك الا كنتو نتوما لو ميم بري انا نشري من عندك. ثالثا بيني وبين اوروبا 14 كيلومتر، بينه وبين اوروبا خصو يحسب. واخيرا، وهذه نقطه مهمه بغيت نركز عليها، قلتي شنو هو المستقبل، بحال شي واحد تيدير ان تيستامون خصو يكون داك الشيء موثق. اش خصو يدار في المستقبل؟
في المستقبل خصنا لا ديكاربوناسيون. ما فيهاش المناقشه، ما بقاش على لونفيرونمون. بقات واش بغيتي تبقى حي ولا بغيتي تموت، اختار. دابا اوروبا اش دارت باش تدخل المنافسه مع الصين؟ خرجت واحد لا تاكس كربون. مازال ما قالت لناش شنو هذا النيفو ديال لا تاكس كربون، واش 5% واش 67%، واش غادي يديروها في النيفو اللي خصهم باش ما باقي يدخل حد عندهم. بغي كارتي لي جو كيقولوا لنا نتوما ماشي عليكم علاش دايرينها، مالهم دايرينها على الصين، ولكن غادي يبغوا يعوروا الصناعيين حدا، غادي يعوروا لنا جوج حنا. علاش؟ 65% ديال الصادرات ديالنا كيمشيو لاوروبا. الا ما درناش لا ديكاربوناسيون ديالنا، هاد السيارات اللي كنديروا، هاد 80 مليار اللي كنديروا اليوم ديال التصدير ما غادي تبقاش، غنبداو نصنعوهم ونخليهم عندنا نستوكيوهم عندنا. شنو هي الحاله اللي كاينه اليوم؟ سيدنا الله ينصرو كان خاض واحد القرار اللي ما كناش فاهمينه، وكنت انا ديك الساعه في لا سي جي ام، انا شخصيا ما فهمتوش والناس اللي معايا ما فهموش، ديال الطاقه المتجدده. كنا كنقولوا انذاك اش بيننا وبين شركه طاقه متجدده؟ هادشي ديال البلدان المتقدمه اللي عندها الاموال الطائقه، لان الطاقه المتجدده اغلى من الطاقه ديال الفوسيل نورمال. اش بيننا وبين هادشي؟ ودابا نفسر لكم اش بيننا وبين هادشي. كون ما عندناش الطاقه المتجدده كون متنا اليوم، كون هاد الطاقه المتجدده ما كايناش، لا ديكاربوناسيون ديال لاندستري اللي امبوسيبل. دابا الطاقه المتجدده كاينه، لا لوا 1309. انا مزيان دابا في البرلمان جيت ماشي باش نبيع لكم بزاف المسائل المستقبل، وهذا الشيء الله يخليكم خصو يتسجل، لان التاريخ مهم بزاف. الا ما حليناش هذا المشكل غادي ناكلوا العصا. واش دابا عندنا الذهب بين يدينا، هذا لينيرجي رينوفلابل ديالنا كاينه، الطاقه المتجدده ديالنا كاينه، وكنحرقوها هنا عندنا في البولات في الديور وفي المكاتب وداكشي. اش قضات ليا هنا؟ اش قضات هنا؟ الا ديتها للمعامل، داكشي اللي غادي نصنع غادي يخرج ديكاربوني، وغادي نصيفطو لاوروبا بزيرو تاكس. انا جالس كنحرق الطاقه المتجدده هنا، عندنا هذا المشكل. كاين واحد لا لوا 1309 كتعطيك الرخصه باش يمكن لك تبرانشي لينيرجي رينوفلابل لا هوت طونسيون، ولكن لا موين طونسيون لا. اش ندير انا بهاد المعامل ديالي ديال قنيطره وديال طنجه وديال اكادير وداكشي اللي ما برانشيناهمش في لا موين طونسيون؟ هذا مشكل خصنا نحلوه، وخصنا نحلوه دابا، ماشي نحلوه دابا 5 سنين. 2023 لا تاكس كربون في اوروبا غادي تكون اوبيراسيونيل، اذا خصنا نحلو هذا الشيء اليوم. انا راه هادي عامين وانا مقاتل على هذا الملف مازال ما حليتوش، مازال عندي مشكل مع لوينو، مازال كل واحد تيشير في شكل. الا بقينا كنشيرو هكا، هاد 65% ديال لي زيكسبور ديالنا لوروب ما باقيش غيمشيو لوروب. اذا الا كاين شي حاجه الله يخليكم فاش يمكن لكم تعاونوني شخصيا، وهو عاوننا في هذا الملف هذا، خص لينيرجي رينوفلابل تمشي لي زون اندستريال وتبرانشاو في لا موين طونسيون باش يمكن لنا نبقاو نصدروا والتنافسيه ديالنا تكون احسن. نطلعوا دابا لينيرجي رينوفلابل. هذاك داك الباب ديال 208 درناه بالطاقه المتجدده 30% ارخص من الطاقه الاخرى. نبقاو حنا كنجريو مورا لينيرجي فوسيل ومخلين لينيرجي رينوفلابل. عندنا الشمس في هذه البلاد وعندنا الريح وعندنا كل شيء، وهي ارخص ب 30%. غنشد هذا الملف هذا لان هذا الملف هذا حقيقه تيحرق ليا شويه الدم، ولكن غالب الله. بون، لايغونوتيك تزاد ب 142%، لاغرو اليمونتير ب 50%، الالكترونيك ب 50% في هذه الفتره هذه. اذا هذه القطاعات كلهم راه عندكم الارقام ديالهم. المناطق الصناعيه 1989 هكتار اللي هي اما وجدت راه تاميناجي ولا في طور انجاز الان.
وكان مليار فاصلة 700 مليون درهم اللي استثمرنا في هذا المجال. إذا سمحتوا ما ندخلوش يمكن لهاد التفاصيل هادو ديال المنطقة بمنطقة، راه كاين كل واحدة فيها مناطق صناعية بشحال من هكتار فيها، طنجة، الرباط، الدار البيضاء هادو القدام، ودابا هادو المناطق الجديدة اللي كاينة حاولنا ما أمكن أنه جميع أنحاء المملكة يكون فيها مناطق صناعية. بالنسبة للشباب اللي عندهم في هادشي، كاين شي أسبقية للشباب؟ ستارت اب الوغ دايرين بزاف المشاريع درناهم لي ستارت اب. الشباب عندنا مشكل بسيكولوجيك خصنا اللي يداوينا حنا، لان الشباب ديالنا ما عارفينوش بلاصتو. شكونوا واضحين، الشباب ديالنا ملي كيصنع شي حاجه باغ اكزومبل لي ريسبيراتور كنشككو واش عنده زعما القدرات باش يدير هادشي. انا كنتسائل اشنا هو اللي الشباب ديالنا ما يمكنش يصنع. انا هادشي اللي بغيت نفهم. البارح استقبلت رئيس جامعه، اكبر جامعه في نيويورك، مغربي، سبحان الله، فين ما لقيت شي واحد بشي مستوى عالي. كان عندي مشكل عائلي شخصي، شي واحد من العائله ديالي مريض ومريض بزاف، تنقلبوا على شي واحد سبيسياليست في لا دولور في العالم. لقينا واحد لا دام في باريس ريسبونسابل في لي زوبيتو دو باري، بي اش بي، هذه جوج ديال الاسابيع، مغربيه. يعني الطب ملي تهضر مع شي استاذ عندهم جامعي في فرنسا تقول لك الا بغيت تهضر على لا دولور هضر مع هذيك السيده مغربيه. يعني الكفاءات المغربيه الا كنا باقي حنا كنشككوا فيها راه خص اللي يداوينا. شي مغربي يداوينا خصنا ظهر ليا باش نكون زعما صريح، هذه الجائحه nous a rendu service. هذه الجائحه nous a rendu service باسكو وعينا بالكفاءات ديالنا. انا نقول لكم لي ريسبيراتور اللي كانت على هذا الجار، الريسبيراتور درنا لهم لا سيرتيفيكاسيون اون اوروب، مازال ما درناش لهم لا سيرتيفيكاسيون في المغرب، راه عندهم لو سي اوروبيان، وراه خدامين كنديروا لا سيرتيفيكاسيون اف دي اي ديال الامريكان، ومازال لا سيرتيفيكاسيون ديال المغرب كنخمموا فيها. الله يهدينا، الله يهدينا. الله يهدينا. كيف تحقق فضل فينا فضل فينا انا نبدا براسي اجل. سي با سيريو، سي فريمون با سيريو. ايوا دابا المهم وهو نعم سيدي. l'émotion qui vous a emporté pour interrompre Monsieur le ministre, parce que maintenant je fais voir du président. Mais bon, de toute façon, du moment que les émotions vous ont emporté, il n'y a pas de problème. حلال Exactement, c'est les émotions qui... عرفتي راه جو كونفيرم. شوف احنا برلمانيين اون جو با نوتر رول. انا جو با مون، اسمحوا لي جو روتير سكو انا جو با مون، ما عنديش حق نبيع لكم. لا ولكن شوف جو reprends mon compte. انا جو reprends mon compte. شوف دابا اللي مهم، انا الا سمحتوا لي نشوفوا لو كوتي بوزيتيف. شوف لو كوتي بوزيتيف، هذه الجائحه فيقاتنا من الناس. اولا نبدا براسي انا شخصيا ما كنتش مقتنع اننا غادي نقدروا نوصلوا لهذا المستوى. باش نكون واضح، انا ملي هضروا لي على في مصر غادي نديروا التيست بي سي ار، جي دي الله يهديكم هذا الشيء راه مشكله فيها لا سونتي. Ils ont réussi le test PCR. On a fait un test PCR في المغرب
جوج المليون ديال المغاربه داروا التيست بي سي ار بلو تيست مغربي ما بقيناش كنشريو التيست بي سي ار من الخارج اي سون بلوز افيكاس كو داكشي اللي كنجيبو داك التخربيق اللي كنجيبوه من الصين لي زيكوفيون عرفتي هذاك لي زيكوفيون كون مي دون لو ني واحد المصيبه باش تلقاهم ما كاينينش تفقدوا في العالم وباش دير هذا لو تيست كومون فا فير لو تيست ليكوفيون ما كاينش اون ا في دي زيكوفيون بالمغاربه ما خدامش كوتون تيج سي توت شوف سي توت سميت هذاك داكرون داكشي بدينا كنفهموا في هذا المجال كثرت الهم رجعت سبيسياليست تنصاوبهم بالبلاستيك وكنقلبهم باش ما يتهرسوش وداكشي اون ا في دي زيكوفيون داك لو كيت ديالهم قلت لكم تيصاوبهم 3 دولار تنجيبهم من الصين de mauvaise qualité. On les a fait aseptiser dans des laboratoires pharmaceutiques pour 1 dollar. هاد les respirateurs ديالنا الامريكان راه نكتب لكم نخرج من الوزاره نكتب انسيكلوبيديا نكتب على هذا الملف هذا الامريكان خرجوا MIT sur le site ديالهم en open source واحد سموه ريسبيراتور هو ما ريسبيراتور ما والو هو فونتيلاتور تلاح عليه العالم كله حتى حنا تلاحنا عليه الان بي تي ديالنا تبع لا ان ار تي صوبوه في اسبوع يلون في جابوه لي قلت لهم واش هادشي هذا مزيان ولكن هادشي زعما خاوي يا غيان دودون قال لك ولكن راه هادشي اللي ام اي تي دايرين ام اي تي اون اوبن سورس قلنا واش ما يمكنش نجمعوا شويه ونديروا احسن من هادشي اون ا بري دي جون في لايرونوتيك غنزيد نفقسكم شويه هاد الصباح ولكن ما فيها باس لان تفقست عام نفقسكم معايا قسم عندنا الفقسه في الصباح ها؟ فيها باس نكملوا عندنا الفقسه في الصباح كل ما تجي فيها باس نكملوا غير الفرق ما بين الفقسات ديال دابا زوين ديالكم زوينه لا ديال هذه هذيك فيها لا بوزيتيفيتي يلا يصوب دابا شوف جبنا لي جون في لايرونوتيك عندنا دي جون هضرتي على لي جون اللي عندنا في المغرب يمكن تكوني فخوره بالمستوى ديالهم سي اكسترا اوردينير شوف جاو شوبان كي دي زانجينيور في لايرونوتيك في النواصه 8 ديال الشركات ديال لي زانجينيور داروا اجتمعوا وخدموا مجانا شراو لي زيكيبمون باش يصاوبوا ل 500 لي بروميي 500 ريسبيراتور 8 مليون دو درهم من جيبهم نزيدكم قال انه بغا يدير هادشي بالفلوس واش ما بغيناش نحشموا شي شويه هادشي فيه الفلوس واش اللي مخربق ليه مخو بغى يخربق مخ لا جونيس المغرب شخصيا جي بروبوزي دو بروندر ان شارج لي 8 مليون درهم انا قلت لهم ما نقبلش لان انا اللي ورطتهم في هادشي انا اللي جريتهم لهادشي ils ont refusé هاد الشباب اون ريفوزي قال لك شوف اسيدي بلادنا هادي قلت لهم راه غادي يعطلوكم وداك الشيء وانتم مسلفين من الابناء كشي مسلف من عائلته قال لك حنا كنتحملوا المسؤوليه حنا فخورين لحد الان ils n'ont pas été remboursés كاين هاد الشيء السي صديقي جو فوز اي شارجي دالي لي فوار جراو عليه قالوا واش حنا ماشي مغاربه ils ont refusé d'être remboursés قلت لهم انا غير جو رامبورس ريت ما هادشي هذا ردوا لي هذا الكيسات ولكن نتوما شباب ما يمكنش قال لك لا بلادنا هادي واش هاد دونك ها لي جون خدامين فابور دايرين من فلوسهم من جيبهم وملي حصلناهم ما حصلوش بوحدهم ils ont fait un respirateur un des meilleurs respirateurs aujourd'hui sur le marché certifié par les Européens en train d'être certifié on est dans la dernière phase par les Américains حنا في المغرب مازال ما استقبلناهمش مازال ما قلنا لهمش فين يحطوا دوك لي ريسبيراتور باش راه الله يهدي ما خلق الله يهدي ما خلق وهذا الشيء راه هادشي كيقلق زعما اون باس ا دي زيتاب دو ريديكول بون دابا نرجعوا للبوزيتيف لا نرجعوا للبوزيتيف دابا فهمنا في هذا وإلا قال كاع ربحوا الفلوس مي سي نورمال سي اون انتربريز اللي فين بوغ غاني لارجون بيان سور اتفق معك غير دابا هادو ما بغاو يربحوا شي بغاو يعاونوا بلادهم يفال سيدي هذا يديروا
دونك ليسونسيال هاد الجائحه لو كوتي بوزيتيف سي كو فهمنا لي كاباسيتي ديال المغرب. واش هاد الشباب هادو علاش كنهضروا ديال لايغونوتيك كيصاوبوا المحرك ديال الطائرات ديال سافران تيتصاوبوا في المغرب. هادوك الناس كيقول لك هاد المغاربه ما عندناش بحالهم حنا في اوروبا، ما يصاوبلكش ماسك ولا ريسبيراتور. خصنا غير شويه ديال الثقه في النفس. هاد ماسير اللي صاوبوا التيست بي سي ار صاوبوا ان تيست سيرولوجيك en 30 secondes تعطيك الريزولتا en 30 secondes. ما كاينش تا هادو اللي حوهم في الواد. هاد الناس ديال ماسير راه سوميتومو لي جابوني يسو تريت شي زو د لا ريشيرش اي ديفلوبمون. الا باقي خصنا شي حاجه شي دليل قولوا لي اش خصنا. انا بعدا انا حطيت سوارت. جو سوي اaujourd'hui ادميراتيف ديال الكفاءات ديالنا. ما خصنا كفاءات اجنبيه، الا خص شي حاجه اللي ما عندناش نجيبوها ولكن المغاربه قادين.